السلام عليكم. هانتوما تعيات بغي ما تدويش، يدويوك صحه، يدويوك صحه. اليوم جالس هاني ما عليا ما بيا، واحد الصحفية زميله ديالي صيفطت لي مقال في بانه في خنيفره شدوا واحد السيد مخبي 150 طن ديال البطاطا، مخبي 150 طن ديال البطاطا. علاش؟ لا ما علاش ما نعرف، ماشي ما نعرف، باغي هو يزيد الربح. 150 طن ديال البطاطا بعملية حسابيه بسيطة هي 150 الف كيلوغرام ديال البطاطا مخبيه في مخزن. بغيتي من خرجتها يقرب رمضان ولا شي لعيبة، وديك الساعة سير قول للحكومة كيفاش الاسعار ستنخفض تدريجيا مع قدوم شهر رمضان. وحنا عندنا ناس في هذه البلاد اللي دابا شدينا واحد مخبي 150 الف كيلو ديال البطاطا، شحال من واحد غيكون مخبي شحال من حاجة؟ 150 الف كيلو ديال البطاطا اللي زاد فيها غير 2 دراهم هو ضرب 30 مليون ديال الربح باردة، وجالس كيفرع في المواطن. والحكومة كتخرج دابا الوزارة ما فهمتش واش محفظين لهم نفس الجملة ديال الاسعار ستنخفض تدريجيا، واش بوحديها واش الاسعار غيهديها الله ما نعرف. السيد ديك النهار مشى يشري الطون قال لي راه ما بقيتش كنشري من supermarché كيجيني غالي، وليت كنمشي لواحد الهري، هري باعوا لي ب 11 درهم، وهري واحد اخرى حداه بيناتهم شي 400 ولا 500 متر باعوا لي ب 12 درهم ونص. دايرين ما بغاو. الناس اللي خاصهم يفهموا هو انه انت الاخ ولا الاخت الا كتفكروها في الربح، مع انه الاحتكار محرم تحريما قاطعا ومجرم قانونيا، ف راك كتساهم في احتقان الاوضاع في البلاد بصفة مباشرة او غير مباشرة. ملي كيولي المواطن ما قادش يجيبو مضرور، راه كاين اللي يقدر يخرج ولادو من المدرسة، كاين اللي يقدر يخوي الدار يجري عليه الكراي اللي انا معطل عليه بالكرا، حيت هو مولف كيتقداها ب 500 درهم في السيمانة ولا خاصو يتقدى ب 800 درهم، هذيك 1200 ولا 1500 درهم ديال الفرق راه تخلص ليه كرا في احياء شعبية. ما فهمتش انا كيفاش نتوما كيجيكم خاطركم وكتنعسوا بالليل مهنيين وانتم عارفين راسكم فارعين شحال من واحد وبخير. شي الاحتقان يقدر شي حجره تشير في شي مظاهره تقدر تطيح الروح. راه واحد في تركيا دابا عاد كان معلق، شدوه مور الزلزال، كان غادي خارج من تركيا وهز الفلوس، بنا مجمع سكني على قدو فيه 250 دار راب، ماتوا 800 واحد، ها هو على رقبته 800 واحد ماتوا. نتوما دابا كلها كيمشي يخبي السلعة على خاطرو، تتخرج وبدا يصرف لنا بشوية بشوية. والبطاطا باش ما تشريها 3 دراهم تشريها ب5، وخيزو بلاص ما تشريه ب6 تشريه ب8. وانتم كتساهموا الى جانب الازمة، الى جانب التدبير السيء الحكومة لهذا الملف لحد الان. كاين شي تدبير اللي هو واعر، التدبير راه هو متوسط جدا، نقدروا نقولوا سيء. تزيدوا تكملوا علينا، حرام عليكم، راه ما يمكنش. ولا تشد واحد اللي مخبي 150 الف كيلوغرام ديال البطاطا خاص يتشدوا بزاف. الحكومة الا بغات الاسعار تنخفض تدريجيا، حتى هي تدريجيا تمشي تشد لنا هادو اللي شادين السلعة، والتنقنيقه راه كتوصل في هاد البلاد. ماشي حنا بنادم كيدير اي حاجة، المقدم سايق اخبار والقايد سايق اخبار وكلشي سايق اخبار، وبنادم مخبي 150 الف كيلو ديال البطاطا. ما سكتوليش اخبار ملي كان كيخبيها، ما عرفتوش كي دار دخلها لا حتى شي حاجة. المهم انا راه كيجيني هادشي ماشي معقول صراحة. والناس اللي كينقنقوا وكيجيبوا هذا تلقب هادي وهذا دار هادي وهذا راه كيشرب كل ليلة وهذا راه كيكمي وهذا راه كيدير، شوفوا لنا داكشي الناس اللي مخبيين السلعة وجالسين كيحتقروا السوق وباغيين يفرعوا عباد الله. وسمحوا لي شي شوية على الانفعال، ولكن والله العظيم راه انفعال حقيقي كتصدر على هذه المواضيع. هادو ناس ما عندهمش ضمير ويقدروا يخرجوا على هذه البلاد. وشكرا، هذا ما كان.